دارت الفرقة الوطنية للشرطة القضائية طلعت اشتباكات بين الشرطة والمواطنين. كيف نخلقوا المجتمع هكا عندنا كتبت ما كاينش غير المخزن ديال الزهور. خوتي المغاربة أهلا وسهلا. قبل عام 2007 عزيز أخنوش ما كان عنده حتى شي نشاط سياسي مهم من غير أنه كان عضو في جامعة قروية في تيزنيت ورئيس ديال مجلس جهة سوس مسا درعا، إلا أن الملك محمد السادس بقى تيعطيه في الدفيعات حتى وصل فين وصل وبسرعة هائلة. عام 2007 كان هو نقطة تحول في تاريخ أخنوش، تماك فين تعين وزير الفلاحة والصيد البحري في حكومة عباس الفاسي في لائحة الوزراء ديال حزب التجمع الوطني للأحرار. ومعروف أنه ما كانش يمكن ليه يوصل لهذا المنصب لو ما كانش الدعم ديال المخزن من جهة والدعم ديال البزنازة أصحابه من جهة أخرى. أخنوش هو واحد الشخص انتهازي وما عندوش يا مرحميني. في 2011 استقل من حزب التجمع الوطني للأحرار باش يكمل في وزارة الفلاحة والصيد البحري في الحكومة ديال الخوانجية اللي كانت تعيينات من بعد ما نجح حزب العدالة والتنمية في الانتخابات. وبما أن الحقل السياسي في المغرب ما فيه لا مبادئ ولا خطوط كتحدد الحدود بين التيارات والاتجاهات السياسية والفكرية اللي على أساسها وعلى أساس برامج أحزابها تيصوتوا الناس، رجع عزيز أخنوش في 2016 لحزب التجمع الوطني للأحرار وتنتخب رئيس الحزب بالأغلبية. وهنا تيبان أن الإرادة المخزنية حتمات باش أخنوش يمشي في هذا الاتجاه ويكون رجل المرحلة ويدوزوا به واحد السنين وياخذوا به القرارات ويصفيوا به الملفات، وفاش يتحرق عاود يكونوا وجدوا غيره، وهكذا تدوز الايام والسنين والاجيال والمنجله هي غير اليد اللي كتبدل. وإلا رجعتوا الذاكره اللور غير واحد شويه غادي تفكروا كيفاش كان أخنوش ما كيتفرقش مع الملك، سواء في الانشطه الرسميه الداخليه او الخارجيه او على المستوى الاجتماعي والعائلي. وولينا نشوفوا الملك والاسره نتاعو تيفطروا عند أخنوش، ونشوفوا أخنوش ديما حاضر في مختلف المناسبات في القصر الملكي. وفي 2021 وصل أخنوش الهدف ديالو مورا المخزن طبعا، وجا الحزب ديالو هو الاول في الانتخابات ديال 8 شتنبر ب 102 ديال المقاعد في مجلس النواب من بين 395، وتكلف باش يشكل الحكومه. قبلني صاحب الجلاله الله ينصرو وعيني رئيس الحكومه وكلفني باش نشكل حكومة إن شاء الله. عزيز أخنوش تزاد في مدينة تافراوت في 1961، مزوج وعنده 3 ديال الأبناء، وكان كمل قرايته في جامعة شيبروك في كندا اللي خدا فيها ماجستير في إدارة الأعمال. في 1986 من بعد ما رجع من كندا لقى الوالد ديالو حمد أول حاج أخنوش وراجل عمته حمد وكريم بداو تيحصدوا النتائج ديال توسيع الشركه نتاعهم ايام السبعينات، من بعد ما كانوا داروا حاويات كبار ديال الستوك وداروا لا باز ديال شركه مغرب اوكسيجين كصناعه تكميليه لتوزيع المحروقات. من بعد ما دارت المجموعه القابضه اكوا اللي جامعه بزاف ديال الشركات من بينهم افريقيا غاز، طاح عزيز أخنوش على المجموعه ديال سوميبي اللي مولاها كان هو الحاج محمد امهال، وشراها ودمجها في المجموعه نتاعو وولا هو رقم 1 في مجال المحروقات، وبالتالي ولا كيتحكم في القطاع من ناحيه الاسعار والتوزيع وغيرها. أخنوش ما كانش ممكن ياخذ شركه سوميبي في ديك الوقت، يعني في 2005 لو ما كانش المساعده الملكيه اللي جاته من خلال تجاري وفابونك ديال الهولدينغ الملكي اللي عطاه قرض ودخلوا المسؤولين فيه باش يقنعوا محمد امهال باش يقبل الصفقه ويتخلى على سوميبي. مجموعة أكوا لقات كل التسهيلات اللي خلاتها تكبر بواحد السرعة كبيرة وتسيطر على 40% من سوق المحروقات في المغرب، و45% من سوق غاز البوتان، و62% من سوق الغاز النفطي المسال، وهو الشيء اللي خلاها تكون إمبراطورية المحروقات بدون منازع. مجلة فوريبس الأمريكية كانت قالت أن الثروة ديال أخنوش وصلت 2 مليار و200 مليون دولار، وتكلاسا في المرتبة 13 كأكثر إفريقي لا بأس عليه. وبينت المجلة أن الثروة ديال أخنوش تزادت غير بين 2020 و 2022 يعني في فترة كورونا بمليار دولار، يعني تقريبا نص. هاد الثروة كاملة تيرجع فيها الفضل لمجموعة أكوا اللي طورت خدماتها ووسعت الاستثمارات نتاعها وولات عندها بزاف ديال الأنشطة، من بينها كيف قلنا في مجال المحروقات من خلال شركة أفريقيا غاز، وفي مجال الصحة من خلال شركة مغرب أوكسيجين، وفي مجال الإعلام من خلال مجموعة ديال كاركتير
اللي كتملك بزاف ديال المجلات والجرائد بحال لافي إيكو والمجلة النسائية الأسبوعية فام دي ماروك ومؤسسات أخرى. زيد عليها في مجال العقارات والسياحة من خلال مارينا أكادير ومشاريع أخرى. ومن بين أكبر المشاريع اللي دخل فيها أخنوش في السنين الأخرى هو التسيير ديال ميناء طنجة المتوسطي بشراكة مع ميرسك الدنماركية ويورغيت الألمانية، وهو المشروع اللي تيدخل ليه أموال طائلة. وغير هاد الأيام طار بالصفقة ديال المشروع متاع أكبر محطة لتحلية المياه في الدار البيضاء اللي القيمة ديالها $1,500,000,000، يعني 15 مليار درهم، أي ما يعادل 1500 مليار سنتيم، من خلال تحالف بين شركة إسبانيا اسمها أكسيونا وشركة أفريقيا غاز وشركة جرين أوف أفريكا اللي مشروكة بين أخنوش وعثمان بن جلون الرئيس متاع بنك البي ام سي او. بزاف ديال الناس والمتتبعين لمراحل الحياة د عزيز أخنوش تيسولوا على السر اللي مورا هاد الثروة الهائلة اللي جمع السيد في واحد الوقت قصير بزاف. صحيح أنه ورث على باه وراجل عمتو الشركة ديال المحروقات، ولكن هاد الشركة ما كانتش بالقوة والضخامة اللي تخلي مولاها يجمع الثروة اللي عنده دابا. والسر الحقيقي في هاد الطلعة ديال أخنوش هو الصداقة اللي عنده مع الملك محمد السادس، اللي سهلت عليه يدخل القطاعات والمشاريع اللي ما يقدرش يدخلوا ليها ناس اخرين. وافضل دليل على المنفعه ديال هذه الصداقه على اخنوش هو التدخل ديال التجاري وفابونك في الصفقه اللي خدا بها المجموعه ديال سوميبي اللي كانت منتشره في كل مناطق المغرب، وهو الشيء اللي خلاه يكون الفاعل رقم 1 في مجال المحروقات. وعلى حسب ما جا في التقرير ديال مجلس المنافسه بخصوص الاسعار ديال الليسونس والمازوت اللي كان خرج في شتنبر 2022، الشركة ديال أخنوش دخلات للمغرب 21.2% من الواردات ما بين 2018 و 2021، وكتحتكر هي وفيفو إنرجي مولات المحطة شيل وتوتال إنرجي المغرب أكثر من 52% من إجمالي الواردات. بالإضافة للصداقة ديالو مع الملك والمحيط الملكي، الموقع ديال عزيز أخنوش في الحكومة خلاه أولا يكون ديما عنده المعلومات اللي كتخص القرارات والمشاريع والتحولات اللي جاية في الطريق، وفي نفس الوقت بإمكانه يمارس كل أشكال التدخلات والقرارات والضغوطات وتبادل المصالح مع الوزراء والمسؤولين باش يحمي ويطور البيزنس ديالو. في الأخر ديال 2015 الحكومة بن كيران خدات قرار ديال تحرير أسعار المحروقات وخلات المغاربة منهم للشركات، وهو الشيء اللي استغلوا أخنوش أحسن استغلال، واتفق مع باقي الفاعلين في قطاع المحروقات باش يوحدوا الأسعار اللي بقات غادية وتزاد، حتى ولينا نشوفوا أن تونس اللي طايحة فيها الدولة في إفلاس وما عندهاش باش تخلص حتى الموظفين كيتباع فيها المازوت بما يعادل 7 دراهم والمغاربة تيشريوه ب15 درهم. النتيجة ديال هذا تحرير أسعار المحروقات هي أن الشركات غير في فترة قصيرة راكمت أكثر من 17 مليار درهم، أي 1700 مليار سنتيم كأرباح غير مشروعة. وهو الشيء اللي خلى دريس القراوي الرئيس ديال مجلس المنافسة يدير تقرير على هذه الأرباح الغير مشروعة ويبين أن المستهلك المغربي خلص أموال زايدة بزاف على هامش الربح اللي مسموح به قانونيا. هذا التقرير غير وصل للملك محمد السادس في مارس 2021 وهو يعفيه ويجيب في بلاصتو أحمد رحو. في الأخر الشهر اللي فات نوفمبر 2023 قرر مجلس المنافسة تغريم 9 الشركات خدامين في مجال توزيع المحروقات $1,840,000,000 درهم كتسوية تصالحية، من بعد ما تثبت ليه أن هذه الشركات متورطة في ممارسات منافية لقواعد المنافسة في سوق المحروقات. إلا أن السؤال اللي خاص أي إنسان طبيعي يطرحه هو كيفاش هاد الشركات سرقات 17 مليار درهم، أي ما يعادل 1700 مليار سنتيم ما بين 2015 و 2018، ودارت بين 2016 و 2022 أرباح وصلت تقريبا 60 مليار درهم، أي ما يعادل 6000 مليار سنتيم، من بعد ما زادت في هوامش الأرباح من ديتها راسها وراكمات أرباح غير مستحقة من بعد ما جابت 763 ألف طن من النفط الروسي اللي كانت تشري بأسعار تفضيلية وتبيعوا للمغاربة على أساس أنها شارية بالأسعار العالمية. كيفاش من بعد كل هاد الخروقات يجي مجلس المنافسة ويدير معها التسوية ب2 ريال؟ باش نفهموا كيفاش خاص نرجعوا للتقرير ديال دريس القراوي رئيس مجلس المنافسة السابق اللي كان سبب في الإقالة ديالو، الإقالة اللي ما جاتش غير هكذاك وإنما جات باش ما يوقعش اعتماد التقرير
وباش يدار تقرير جديد بشروط وظروف اخرى. واللي مهم هو يتعطى الاخنوش وقت كافي باش يلقى شي تخريجه، اولا باش ما يردش الفلوس اللي سرق، وثانيا باش ما يتسماش شفار. وهو الشيء اللي وقع العام اللي فات فاش دارت الحكومه تعديلات على قانون المنافسه في مجموعه ديال البنود اللي من بينها البند ديال تدقيق قواعد تحديد العقوبات الماليه مع الاخذ بعين الاعتبار ظروف التشديد وظروف التخفيف. وكانت النتيجه ديال هذه التعديلات هو هذه الغرامه الهزيله اللي جات بناء على اتفاق تصالحي مع الشركات. اللي مهم في هذا الشيء كامل هو ان هذا القرار ديال مجلس المنافسه في نوفمبر 2023 كيتعتبر اول ادانه صريحه ونهائيه لعزيز اخنوش من جهه رسميه في الدوله، وتيأكد بانه الشفيفير حريف والشركه ديالو صادقت على الخروقات اللي دارت، عاد استفدت من التسويه التصالحيه. راه من الغباء باش يعتقد الانسان ان المعلم اخنوش تيشوف الموقع الحكومي على انه مسؤوليه لخدمه الوطن والمواطنين. راه بالنسبه لي هذه المسؤوليه الحكوميه اولا منحه من عند ولي النعمه نتاعو، وثانيا هي سلطه غير باش يسهل المصالح ديالو وديال اللي مخدمينه. وهكذا عوض ما يهتم بالمشاكل نتاع الفلاحه اللي كان وزير ديالها قبل ما يولي رئيس حكومه، كان خدام غير على تبادل المصالح مع مسؤولين ووزراء اخرين اللي من بينهم مولاي حفيظ العلامي اللي كان هو مول شركه سهام للتامينات واللي دار معاه واحد لافير تقرا في التاريخ. السي اخنوش فرض على الفلاحه د المغرب كبيرهم وصغيرهم ياسيوريو على المحصول نتاعهم، وفرض عليهم ان هاد لاسيرونس دار غير عند شركه سهام ديال صحيبو قبل ما تشريها السهام الجنوب افريقيه. وصدق حفيظ العلامي استفاد من الفرصه ديال لاسيرونس ديال الفلاحه في السهام اللي عطاه اخنوش، واخنوش استفاد من الامتيازات والتسهيلات اللي عطاه حفيظ العلامي اللي كان وزير ديال الصناعه والتجاره والاستثمار والاقتصاد الرقمي في حكومه بن كيران. عزيز اخنوش والزبانيه اللي معاه كيتنفسوا الفساد والنصب والاحتيال اكثر من اللي كيتنفسوا الهوى. فعلى حسب واحد التقرير كان داروا الحزب الليبرالي المغربي، اخنوش عضو في المجلس الاداري ديال البنك المغربي للتجاره الخارجيه BMCE اللي الرئيس ديالو عثمان بن جلون. هذا البنك عطى لاخنوش قرض ديال 200 مليون دولار باش يمول به الاستثمار ديال الشركه نتاعو هولديكو في قطاع الاتصالات، وشرى 17% من الاسهم ديال ميديتال. الا ان هذه الشركه بقات حاصله في الديون ديال BMCE. فشنو غادي يدير المعلم اخنوش؟ ناض الشريف باع هذه الشركه المفلسه لصندوق الايداع والتدبير اللي هو مؤسسه عموميه برؤوس اموال الشعب المغربي. والخلاصه هو انه اولا خدا قرض ما يمكنش ناس اخرين ياخذوه بنفس الشروط والضمانات، وثانيا خلص الديون ديال البنك اللي ما خرجش خاسر في لافير بالعكس رابح لي زانتيري، وثالثا باع الشركه ديالو اللي ولات مفلسه وما خرجش خاسر فيها، واللي الله اعلم فلوسها فين مشات. ومصدر الاموال طبعا هي فلوس اللبان اللي هو الشعب المغربي. هاد الملفات كلها خطيره، ولكن المسقي عاد جاي في الطريق. في غشت 2013 ومن بعد ما قرر حزب الاستقلال يخرج من الحكومه، السي اخنوش وبصفته وزير الفلاحه والصيد البحري وقع بالعطف عن رئيس الحكومه مرسوم عين به راسه نائب الوزير الاقتصاد والماليه، وبقى تيمارس سلطه وزير الماليه مده شهرين اللي هما غشت وشتنبر 2013. وبالتالي كانت المناسبه مواتيه باش ياخذ مجموعه من القرارات كانت كلها كتعطي امتيازات لقطاع المحروقات وكتحميه من اي قرارات تقدر تاثر عليه. ومن بين هذه القرارات اللي دار المعلم اخنوش تفويت صفقه تامين على اسعار المحروقات من طرف بورصه وول ستريت للبنك المغربي للتجاره الخارجيه BMCE اللي هو عضو مجلس الاداره ديالو وكان واخد منه قروض وعنده معاه التزامات ومصالح. هذا القرار تيعطي لشركات المحروقات امتيازات عالميه باش يشريوا هذه الماده من السوق الدوليه باسعار مريحه على ظهر الحكومه المغربيه والماليه العموميه. يعني الصفقه ما عند الدوله فيها لا نقا ولا جمال، هي غير باش تحمي الشركات المحروقات اللي هي قطاع خاص من تقلبات الاسعار الدوليه بفلوس الشعب المغربي. واللي خطير اكثر هو ان هذه الصفقه ما دازتش من خلال شي مسطرات المناقصه بين الابناك المغربيه، وما دار حتى شي اعلان على شي صفقه عموميه بخصوص هذه المساله، واخا القضيه كتتعلق باموال عموميه فايته 60 مليون درهم اي 6 مليار سنتيم. هاد لافير جراتنا نطرحوا شي اسئله غير مع دماغنا.
علاش وزارة المالية ما دارتش الصفقة مباشرة مع المؤسسات ديال التأمين؟ وعلاش بالضبط بورصة وول ستريت هي اللي تعطاها دير التأمين وماشي مؤسسات أخرى كتقدم نفس الخدمة بأسعار أقل؟ الخلاصة ديال هاد لافير هو أن الموقع متاع أخنوش في البي ام سي او في الحكومة خلاه يضرب ضربة مزدوجة. التأمين يشريه البنك اللي هو مسؤول فيه من مؤسسة دولية ويعاود يبيعه للدولة باش بغى مادام ما كانش مناقصة على الصفقة، وهذا التأمين اللي غادي يستافد منه هي شركة أفريقيا غاز اللي مولاها هو أخنوش، ومصدر الأموال دائما هي فلوس اللبان اللي هو الشعب المغربي. ما يمكنش تصور أن هذا الأخطبوط يقدر يكون الفساد متاعو عنده شي حد. ومن أهم التهم الفساد اللي غارق فيها أخنوش هو أنه مخلي الشركة ديال والماس المياه المعدنية ديال مريم بن صالح مستمرة في استنزاف الثروة المائية في منطقة والماس في جبل الأطلس، في حين أن السكان المحليين تيموتوا بالعطش مقابل شراء أخنوش الغاز اللي كاين في العيون ديال المنطقة لفائدة شركة مغرب أكسجين اللي محتكرة توزيع الأكسجين على المستشفيات. إلا أن اللي خاص نوقفوا عنده هو الأرقام اللي حققتها هذه الشركة في 2020 العام اللي كان فيه ذروة انتشار جائحة كوفيد-19 وتحكم فيه على بزاف ديال المؤسسات الاقتصادية بالإغلاق والإفلاس، وعانى فيه المغاربة بسبب الإغلاق وحالة الطوارئ الصحية ومرضوا وماتوا الآلاف ديال المواطنين، وهو الشيء اللي كان مصدر منفعة بالنسبة للمغرب أكسجين، وبالتالي طلعت الأرقام ديال المعاملات نتاعها وضربت الأرباح ديالها في السماء. وغير هاد الأيام المعلم أخنوش وصل ل 16 د الوحش وبين للمغاربة أنه أفضل مثال على زواج المال والسلطة في المغرب، لأنه هو بقدرته قادر خدا الصفقة ديال إنجاز أكبر محطة لتحلية مياه البحر اللي غادي توصل الماء التشريب لجهة الدار البيضاء سطات اللي فيها أكثر من 7 مليون السكان، وغادي تسقي 5000 هكتار من الأراضي الفلاحية في المنطقة. هذا المشروع هو آخر شكل من أشكال استفادة أخنوش من المشاريع الضخمة بشكل احتكاري بحال غير هو اللي كاين، إلا أنه ورغم ذلك ما هو إلا محطة واحدة من بين بزاف المحطات اللي غادي تخلي هاد خينا يسيطر على أهم الحاجيات ديال المغاربة وأرزاقهم اليومية ويولي يتحكم في التفاصيل ديال حياتهم. وفاش تنقولوا المعلم أخنوش راه فريمون معلم. أول ما تعين رئيس الحكومة أول قرار خداه هو ورباعته بمن فيهم عبد اللطيف وهبي هو أنهم سحبوا المشروع ديال القانون الجنائي اللي فيه مادة كتجرم الإطراء غير المشروع في الوقت اللي كانوا المغاربة كيتسناو البرلمان يصادق عليه باش على الله وعسى تبدا المكافحة ديال الكسب غير المشروع ومحاسبة المفسدين. والحقيقة أن المغاربة ما باغيينش يفهموا ويوعاو بأن هاد خياتنا اللي صوتوا عليهم هما اللي تيسرقوا أموال الشعب، وما يمكنش يديروا قانون ضد مصالحهم ومصالح أسيادهم باش يمشيو كاملين للحبس. ما كاينش شي حد غادي يحرق السفينة اللي راكب فيها وهو وسط البحر، بحر الفساد طبعا. في الوقت اللي أخنوش غير تيراكم في الأموال والثروة حتى وصلت الأرقام خيالية، المغاربة غير ما تيزيدوا يتفقروا ويجوعوا، وبالتالي النسبة ديال الفقر فاتت 12.3%، أما المعدل ديال الهشاشة دوبل 2 مرات، وتزاد التفاوت الطبقي والاجتماعي وتزاد الجوع والأمراض، وولا في المغرب واحد الأزمة اجتماعية كبيرة، وهو الشيء اللي يبان من خلال الإعلان على الفشل ديال النموذج التنموي اللي كان معمول به لمدة 20 عام ومشات فيه الملايير ديال الدراهم اللي عوض ما كان دار بها معامل ومصانع منتجة للثروة وتخدم اليد العاملة كانوا تيخسروها على النقل والوطيلات والتعويضات ديال التدشينات نتاع الأقفاص القنية والدجاج والضحك على الدقون. وكنتيجة للفهامة نتاع اللي منصبين أنفسهم حكام بقوة المال والسلاح وماشي من خلال صناديق الاقتراع، جاء التقرير ديال الأمم المتحدة بخصوص مؤشر التنمية البشرية اللي شمل 189 دولة، وجاء المغرب في الرتبة 121 عالميا مورا دول كانوا المغاربة تيضحكوا عليهم. هذا التزاوج ديال المال والسلطة عنده أثر كبير على الديمقراطية في المغرب اللي لحد الآن مازال ما شفنا منها والو. هاد الديمقراطية اللي ما بقاتش ديمقراطية ما دامت كتعاني من نقص الصلاحيات عند البرلمان اللي من المفروض أنه تيمثل الإرادة ديال الشعب، وكتعاني كذلك من وجود قضاء غير مستقل وانتخابات مزورة وكتشرى فيها ديما بالمال والسلطة والعنف والإكراه، ما تيبقى عندها حتى معنى فاش تيجي الملك وتيعين صحابه في الحكم وفي مواقع المسؤولية، وفاش تيسولهم شي حد على المشاريع والقرارات ومسؤوليتهم على الأزمة والتخلف
تيجاوبوك بكل برودة وتيقولوا لك حنا تنفذوا التعليمات ديال سيدنا وتيخرجوا من باب واسع.